قلنا يمكن يعني هذا ذوي الاحتياجات الخاصة في اطار هذا قائمة المهن جد الشاقة، يمكن هذه الفئة نقصوا لهم من يعني ما يقعدش تيدير 32 سنة عمل باش يدي 80%. فيه 20 نقابة وضعت يعني الوضعية تاعها حسب نقولوا حسب le canevas اللي عطيناه لهم، منها 16 نقابة تاع عمال وربع نقابات تاع ارباب العمل. فيه 9 نقابات، 10 نقابات وضعت التمثيلية تاعهم، لكن ما احترمتش le canevas، يعني عطاونا ورقة عدد المنخرطين والمبلغ.